نعم. اقول لك حاجه زعليش. اوه. لو انت بتاع دي ما خليتها لك جديد ولا عليك اجي ان شاء الله. بتاعت عيش، لو انت لك خليتها لك جديده. اجي بتاعت العيش، اجي اللي بتاعت ولا العيش. عليك بتاعت العيش ايه؟ ولا هي ولا اي خدمه اهي. انت عملت ايه زي؟ عملت لك رجعت لك يا ست كل جديده. انت لونتها بايه؟ لو انت قلم لون. القلم اللي بيلون لونت القفص بيه؟ اه. انت زعلانه يا مامتي؟ انت زعلانه يا مامتي؟ لا انا مش زعلانه. صلحتك اهي. انت صلحتني. انت عملت ايه بقى كده ان شاء الله؟ قلت لك قلم اللون. طب وانت جبت القفص ده اصلا منين؟ ده انا القفص ده بقاله زمن الزمن واحنا اصلا ما بنستخدمهوش. ده كان عندنا. اه. كان قديم لونتهولك. اول رجع. انت عارف انت اما بتختفي انا بقول زين بيعمل كارثه. دي انا عملت كارثه وحشه، يعني عملت كارثه حلوه. كارثه وحشه ولا حلوه؟ لا الكارثه المره دي هي حلوه شويه عن الكارثه اللي فاتت. كانت قديمه اهي. كانت قديمه جديده اهي. وانت عملتها جديده؟ ماشي. يا رب بقى تبطل كوارث شويه يا عم الكوارث انت. خلينا نشوف بقى. سيبها ينشف على السطح عشان حطي فيها عيش، اي عيش كده. بتاع الجديد ده منى كتير. انت بتاع الجديد يا منى؟ مين منى يالا؟ مين منى؟ ايه؟ منى سماء. مين منى يا ولا؟ منى سماء. انت بتقول لي انا يا منى؟ منى سماء. انا مين يالا؟ ماما. ماما مين؟ ماما اتجوزت. الماما اللي اتجوزت؟ ماما اتجوزت. منى انتك. منى انتكه؟ اينو؟ ايه بتاع انتك يا منى؟ اللي هو بتاع مين؟ بتاع انتكه؟ اللي بتقول ايه فيه؟ قول يا منى. ايه؟ هو ده بتاع الجديد ده بقى. انا في العش يا منى؟ ولا عشان رجعتلك حلوه اهي. انت مية مية. انت مية. اعملوا لي لايك. انت شوفوا الفيديوهات بتاعتي، اعملوا له لايك. اعملوا لايك الفيديوهات بتاعتي. بتاعتك انت بس وبتاعت منى لا؟ بتاعتي منى حلوه. اعملوا بتاعتي منى حلوه بقى. طب يلا اقول لهم كل سنه وانتم طيبين صحابي. كل سنه وانتم طيبين صحابي. ها عيد انتوا ربنا ربكم يرزقكم، يجيب لكم الشباشب بتاعتكم بتاعت العيد. يعني ابوهم ربنا يرزقهم عشان يجيب لهم الشباشب بس. كمان هدوم. ماشي ربنا يرزقك عشان ابوك يجيب لكم الشباشب والهدوم.